مرحبا يا أصدقائي بقناتي، أنا ألعب لأتعلم، أنا رينبو. وهذا جزء كان من احتفال عيد ميلادي، ماما وبابا فاجئوني فيه، فقلت لحالي خلينا ننبسط سوا ونتعلم سوا الألوان. يا عيني، لأنه مثل ما لكم شايفين البوالين كتير حلوة وألوانها كتير حلوة، فليش ما نتعلم سوا بالعربي والإنجليزي لون كل بالون، وبهالطريقة هي حنتعلم ببساطة ونفرح بنفس الوقت. يلا يا أصدقائي خلونا نلعب ونتعلم سوا. هي هي هي. ما هو لونك المفضل؟ ما هو لونك المفضل؟ أزرق بلو، أزرق بلو، أحمر ريد، أحمر ريد، ما هو لونك المفضل؟ ما هو لونك المفضل؟ أخضر green، أخضر green، أصفر yellow، أصفر yellow، ما هو لونك المفضل؟ ما هو لونك المفضل؟ برتقالي أورنج، برتقالي أورنج، بنفسجي purple، بنفسجي purple، ما هو لونك المفضل؟ ما هو لونك المفضل؟ يا عيني، شو رأيكم يا رفقاتي؟ والله مو معلومات كتير حلوة، أنا كتير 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 انبسطت. هلأ لازم كل حدا فينا إذا بتحبوني تكتبولي بالتعليقات شو لونكم المفضل، وشو بتحبوا أكتر لون وممكن تلبسوه أو ممكن تزينوا فيه غرفتكم، يعني أي لون مفضل عندكم يا ريت تكتبولي بالتعليقات. وكمان شغلة اكتبولي إياه بالعربي وبالإنجليزي مشان نتعلم مرادفات أكتر. ولا تنسوا تعملوا لي لايك وسبسكرايب وتتابعوني أول بأول، وتكبسوا كمان زر الجرس مشان يوصلكم آخر الإشعارات. أنا بحبكن كتير، شكرا إلكن. هي هي هي.